السلام عليكم الدراري. بما اننا مقبلين على كاس افريقيا ومقبلين على كاس العرب، راه بادره اليوم كاين الماتش الاول في كاس العرب والغد ليه لاعب المغرب. بطبيعة الحال المغرب مشارك في كاس العرب، وجبت لكم واحد التطبيق اللي هربان وبسيط ساهل، ما فيش قوة التعقيدات وما فيش قوة ال ads، ما فيش قوة الاعلانات، بسيط. الرابط ديالو غتلقاوه في اول commentaire ولا غتلقاوه في التعليق ولا غتلقاوه في العنوان. فالتطبيق كالتالي، هو ساهل وبسيط. كتدخل كتلقى هنايا Champions League، كتلقى Premier League، كتلقى لا ليغا. ولكن هذا التطبيق خاص بصحاب الاندرويد اللي عندهم تليفونات بحال سامسونج، بحال ريدمي، اندرويد. Premier League، لا ليغا، الدوري الايطالي، الدوري الالماني، كاف ديال Champions League و Champions League ديال افريقيا وكونفدراليه، البطولة الوطنيه، كاس العرب، قنوات مغربيه، قنوات رياضيه، قنوات عربيه، مسلسلات متنوعه، افلام متنوعه. فهنا بما انه بادي كاس العرب، كتدخل هنا لهذا الجدول هذا، كيعطيك هنايا الماتشات. كاين تونس وسوريا، كاين تونس وسوريا وقطر وفلسطين. كتدخل عاوتاني الا بغيتي ال live match، كاين هنا ال live match. هاي هاد ال live match كتوريك عليها، كيعطيك الماتشات اللي لاعبين، اللي بادين. غيبدا هادي لم تبدا بعد، هادي عاوتاني لم تبدا بعد، مع 2 مع 4:45 كتوريك عليها. مثلا هكا كديك direct لهنا، كدير لهاد البلاصة هادي، كتعطيك تفاصيل المباراة. ابو ظبي الرياضية 1، تعطيك هنا التفاصيل ديال المباراة، تفاصيل موعد المباراة تونس وسوريا، بتاريخ 2025 12، القناة الناقلة، اسم المعلق، كيعطيك كلشي. ولكن واحد الطريقة أخرى، كتمشي للواجهة الرئيسية، كتمشي لكاس العرب. كاس العرب كاينة قطر vs تونس، قطر vs Palestine. ساهل، غدي غتلقاو المغرب محطوط. المغرب بغيتو تلقاوه غتلقاوه هنايا. ترجع للواجهة الرئيسية وغتلقاوه هنايا في هاد البلاصة هادي. وهادشي اللي كاين. اما وكاين تا مسلسلات. دابا هنا غيتحطوا مسلسلات بزاف، مسلسلات متنوعة. دابا حاطين واحد المسلسل ديال سعيد ناصيري، باقي يحطوا المسلسلات، حاطين 10 الحلقات. اللي بغى يتفرج سعيد ناصيري. كاينة افلام متنوعة، هما حاطين 3 الافلام اللي بغيتي تتفرج فيهم. صافي هادشي اللي كاين في هاد التطبيق. تطبيق بسيط فيه كاع البطولات، ولكن كيحط الماتشات الرسمية والأساسية. فيه قنوات مغربية، أولى الرياضية، دوزيم، ميدي 1، فيه قنوات بزاف، فيه عطا الله القنوات. فيه قنوات عربية، إمارات، قطر تيفي، السعودية، فيه بزاف. صافي هادشي اللي كاين. الرابط ديال التطبيق غتلقاوه في اول commentaire ولا غتلقاوه في العنوان.